اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. يا صباح الفل والهنا والياسمين. هنعمل مع بعض النهارده شويه رز بلبن، ما عملتوش قبل كده في حياتكم، من طعامته وحلاوته هتعملوه على طول ليكوا ولعيالكم. الله، انا بقول شعر يا جماعه. في الاول كده هنجيب من نص لتلت كوبايه من الرز، حسب شوفي انت بتحبي الرز كتير او ما بتحبوش. لو بتحبوش كتير حطي تلت كوبايه يا ست الكل، بتحبيه مظبوط حطي نص كوبايه. واحط على التلت كوبايه او نص كوبايه من الرز المغسول ومصفياه كويس مش منقوع في الميه، هحط عليه كوبايه لبن مغلي وهسيبه كده حوالي نص ساعه، بحيث ان اللبن يخمر معايا شويه الرز يخمر معايا شويه في اللبن. بالظبط كده. بعد كده هجيب كيلو اللبن اللي فاضل. انا الكيلو اللبن ده كنت واخده منه الكوبايه اصلا اللي انا حطيتها على الرز من البدايه. اللبن لازم يكون مغلي، وهحط عليه وارفعه على النار. يا دوبك هيقعد معايا حوالي نص ساعة أو ساعة إلا ربع على نار هادية جدا جدا. سر من أسرار نجاح الرز بلبن إن هو بيكون على نار هادية. وكمان هحط له مج من السكر يعني أو كوباية سكر. تمام، ده المعيار المظبوط للسكر، اللي ولا هيكون مسكر قوي ولا هيبقى دلع قوي. تمام، فهيبقى حلو ومظبوط معاكي. هديله بس تقليبه كده وهروح ارفعه على النار عشان هعمل بقى معاكم بقى العظمه اللي هتديكي نفس القوام بتاع طعم الرز بلبن بتاع المحلات، كريمي كده وجميل تحفه. ورقه وقلم واكتبوا ورايا يا ست الكل. هنحط 3 معالق من النشا، المقدار اللي انا بقوله ده كله للكيلو اللبن ونص كوبايه من الرز. 3 معالق من النشا، وهحط عليهم معلقتين من الكريم شانتيه. انا اسفه يا جماعه على صوت ابني اللي كل ما اهرب منه من اوضه يدخل ورايا الاوضه التانية، فانا اسفه، تغاضوا عن الموضوع يا جماعه. وهحط هنا معلقه من القشطه. القشطه دي قشطه بلدي انا بحوشها من وش اللبن. يعني كل ما اجيب كيلو لبن واغليه ببيته في التلاجة لتاني يوم، واشيل الوش بتاعه واحطه في حله كده، واستعمله بقى في الحلويات او اجمع كميه واعملها سمنه. ان شاء الله هنبقى نعملها مع بعض. ناخد منها معلقه واحده. عايزه تزودي زودي، بس لو كل ما تزودي كل ما هيبقى دسم قوي، لان انا الكيلو اللبن اللي انا عامله بيه ده اصلا ما شلتش وشه. وهجيب هنا ربع كوبايه من اللبن الساقع، وهحطها بقى عليها كده وهضربها بالمضرب او بالمعلقه او بالشوكه لو ما عندكيش مضرب كهربائي. الحاجه تضايقك ولا حاجه تزعلك يا ست الكل. انا هنا مش حاطه السلكتين بتوع المضرب علشان البوله صغيره مش هتاخدهم، وانا مش عامله كميه كبيره يعني، فحطيت سلكه واحده. فهديها بقى ضربه كده كويسه لحد ما توصل معايا القوام بتاع الكريمه اللي كلنا عارفينه يعني. في ناس بيقولوا لي يعني كانت خالتي قبل كده قالت لي ان هي عملت الرز بلبن بالكريم شانتيه وطلع وحش، لان انت يا خالته حطيتي الكريم شانتيه من غير ما تضربيه كده مع النشا مع ربع كوبايه اللبن الساقع ومعلقه القشطه، ما خليتهوش كريمه اصلا. فانت حطيتها سايله، فهو طبيعي هيبقى بيلزلز منك من كل الجوانب. هنا كده خلاص الكريمه وصلت معايا القوام اللي انا عايزاه. فما تحطوش الكريمه يا جماعه بودر، حطوا الكريمه مخفوقه كده مع اللبن والنشا والقشطه، تديها طعم خيالي نفس الطعم اللي بنشتريه من بره بالظبط. هجيب بقى اللبن، كان خد معايا ساعة الا ربع بالظبط على نار هادية جدا جدا شامعة كده. طبعا واقفة جنبه ما بسيبهوش واطلع اقعد قدام التلفزيون لحد ما بيوصل للقوام ده. انا هوريكم دلوقتي ان كل رزايه متغلفه باللبن، شبعت لبن، شربت اللبن كله جماعه بجد تحفه. جربوه. انا هنا ما حطيتش فانيليا لان الكريم شانتيه اصلا ريحته اصلا لوحدها هتغطي على ريحه الفانيليا، فانا ما حطيتش لان الكريم شانتيه ريحته اصلا مش محتاجه فانيليا. فانا هنا هجيب بقى الخليط اللي احنا عملناه وهبدا انزل بيه على اللبن دوت. بعد ما بنحط الخليط ده، بعد ما يكون الرز بلبن بتاعي عندي خلاص استوى تماما، ويا دوبك هحطه على النار ياخد غلوة واحدة بس، كمان مش هيلحق يكمل الغلوة الواحدة، وهيكون معاكي ظبط وربط وهيبقى تحفة تحفة تحفة. هديها بقى تقريبا كده. في ناس هتخش تقول لي يا ست الكل ما انت عامله رجيم وعامله دايت. جماعه والله العظيم ما اكلت منه غير معلقه واحده، والباقي بقى راح لاصحاب نصيبه. يعني مش لازم نقعد بقى تفكروني كل شويه باللي انا بعمله. بس شايفين ربط ازاي؟ يا سيدي على العظمه يا جماعه، والله العظيم تحفه. جربوه جربوه بجد تحفه. يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا سيدي، شايفين الرزايه منفوشه ومفرشه ازاي؟ الله، ايه اللي انا بقول منفوشه ومفرشه؟
تركزوش معايا يا جماعه، تركزوش فاهمين. لو انتوا فاهمين يا جماعه ووصلتوا معايا لحد هنا في اخر الفيديو، ما تنسوش تصلوا على حبيبي المصطفى، وتدعوا لامي بالشفاء، وتدعوا لحمايه بالرحمه، وتدعوا لي دعوه حلوه من قلبكم. جماعه انا عايزه اقول لكم حاجه، لو تشوفوا اي واحده لسه عامله قناه جديده، او عن اصلا قناه قديمه بتاعتها، حطوا لها لايك واشتركوا في القناه وساعدوا بعض. يعني مش هقول لكم حطوا لي انا بس لايك وحطوا لي انا بس اشتراك، لا، حطوا لاي حد لسه منشئ محتوى ولسه عنده قناه جديده علشان تساعدوه. اللايك والاشتراك ده بيساعدوه، وكومنتاتكم الحلوه كمان بتدينا داعم نفسي اقوى واقوى ان احنا نصور ونطلع معاكم على نشوف بعض تاني. جماعه بجد انا بقت الحاجه الوحيده اللي بتغير من نفسيتي وتغير من مودي ان انا اصور وانزل لكم فيديوهات علشان اشوف كومنتاتكم الحلوه بجد. فما تحرمونيش من كومنتاتكم الحلوه ولايكاتكم واشتراكاتكم، وان تفعلوا الجرس لو لسه اول مره تشوفوا قناتي، اول مره تشوفوا فيديوهاتي. ان شاء الله مش هيبقى اخر ولا اول مره ان شاء الله يعني. هنزل بقى بالرز بلبن في التقاطيع بتاعتنا او في البولات. العدد اللي انت حباه. البولات ديت عندي ممكن تعمل بولتين صغيرين، بس انا حطاه يعني دوبك هي البوله دي على قد واحد. هنا الكيلو اللبن عمل لي واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة، 5 بولات. ال5 بولات دول يعملوا 10 طباق من اللي احنا بنشتريه من عند بتاع الرز بلبن. وبنروح نشتريه بالشيء الفلاني. بنروح نشتري الطبق بحاجة و40 تقريبا او ب15، لا، بحاجة و30 تقريبا يعني. اعملوه في البيت يا جماعة، مش مكلف ونضيف وضمن جودته وحلو، بجد حلو. جربوه وادعوا لي دعوة حلوة. شايفين؟ صلوا على حبيب المصطفى من قلوبكم.